اهلا. اليوم جينا للغابه هنا، واحد الاجواء رائعه. غادي نشعلوا الفاخر ونطيبوا واحد الغديوه تكون زوينة ان شاء الله. اجيو معنا، تبعوا معنا القضيه. هذا الفاخر، شوية المازوت، حطه مي دير العافيه، شفنا العافية شويه. الشوايه على الفاخر ماشي هي على العود. اذا كان شوية ديال اللحم راه على الفاخر. اليوم تكون ان شاء الله اجواء زوينة شوية مع الطبيعة. هنا منتزه ديال الناس خارجين بوليداتهم. غنشوي على الفاخر هاد كبير. غنشوي على الفاخر ان شاء الله باش نقادو اللحم. جينا معنا نصيب هذه شوايه، نديرو الدجاج بيبي. باش يكون النسمه ديالو زوين. ديال البيبي، ديال البيبي، ونديرو معاه شوية البصله وهي باش النسمه مزيانه. هذا فوق الميدة، هذا فوق الميدة. لا مزيان، حنايا سير مزيان. الميدة في البلاستيك كتهرس. الصدر ديال البيبي كيخصو الشحمه ديال الكلوه. كاين عندنا شوية الشحمه هنا. بلاتي دابا نديرو اللحم في شوية. بسم الله. هاي مدرم مصوبين على الجزيرة هذا. اش كيفكر في العيد؟ انا ديال الغلمي هذا. هذا بحين وص. ما عطيتش، خاصها تكون بحالها بحال البصلة. دواور تاهي، شتيها؟ دابا جوج مطيشات مع جوج بصلات نطيبو مع هذيك الشوايه ان شاء الله. عندك تحرق؟ لا لا، داكشي دايز دايز زوين ان شاء الله، دايز غيكون هو هذاك. والحيمات راه مع صغار، راه ماشي الحيمات ديال الغلمي صغيورين. واحد ديال السوق ديال حولي الاسبوع صغير يكون جديد وذبيحة جديدة. نقلبوا شوية نشوفوا واش طاب ولا مازال. شي جاي بنين عندك. ما بي ما بي ما بي هادشي. حل العافية مزيان، حل العافية وقلبوا. حل وقلب، قلب. ماشي هادشي. ياك اللحمة طبين طيبين على البواخ. باش هناكم كتوحد تسمح لينا، العيد قرب، بنادم يجي الطبيعة ويشوي ويخلق الجو. كتحط مع اللحم بحال هكا. وغدير البصلة على الكبير. بصله ومطيشه. عندك تحلت. صافي مزيان بارك حمله شوية. الطريقة حياتي. ها بيبي دابا غنديرو التشوى يطيب شوية حيت رغيف هو مزيان، مع شوية شمرت العافية غيطيب بالخف. صوت هذاك ماشي بحال اللحم كيشد لا دغيا، هذا دغيا بالخف دغيا يطيب، هذا ماشي بحال ماشي داك الجوع الكبير. واه كيشهي راه والصراحة جاك الجوع. جوعت هو راه كيشهي هادشي، هادشي كيدير الشهية. تشوفو كيتشوى وكتشوف اللحم طاب صافي كتولي خاصك انت تدوز ليه. ها الحيمات هما طايبين، مطيشه، صليده، الحيمه ديال بيبي. بسم الله بسم الله بسم الله. ندوقوش شي طيبناه، نذوقو بعدا الحيمات ديالنا. واه الحيمات هما زوينين مليح، كاين البنة. نشوفو هاد البيبي. مزيان بصحتك. مليح. نخليكم ان شاء الله معنا في فيديو اخر، حيت هنا سال الفيديو، الى اسبوع اخر ان شاء الله. مع السلامة.